حرب استمرت 40 عام بسبب شنو؟ وفوق هذا كل الحرب اللي صارت في 40 عام وبعدها وقفت، خلت شاسع كبير هلبة، وخلت مثل شعبي يضربوا فيه اغلب الدول العربيه: لا ناقة فيها ولا جمل، ولا زي ما نقولوا بالليبي، لا عندي فيها ناقة ولا عندي فيها جمل. صارت الحرب اللي هي حرب اسمها البسوس. من هي البسوس؟ خالد جساس. البسوس كانت عندها ناقة، وقال كليب ما نبيش ولا اي واحد يرعى في المرعى متاعي، ولا واحد يدخل حاجة في المرعى متاعي. هنا جساس جاي يكلم خالته، قال لها راهو كليب هيك قال. قالت له ما دام هيك خلاص دخل الناقة متاعنا وخلينا نشوفوا شنو يدير. ودخلوا الناقة، كليب هنا قال لك بالرمحه متاعها وانفخ هذيك الناقة، ماتت الناقة. صارت قصة كبيره، كيف كليب وقتل الناقة متاعتنا. جاي جساس بيكلم كليب، الملك كليب في هذاك الوقت يبي كلمة. طبعا كليب هذاك الوقت كان ملك وما يلتفتش التالي الا بعد ما يكونوا فوق من 40 فارس وراه يتلفت التالي. لما جاء شخص واحد بس يكلم فيه ما باش يعدل عليه، وهو ما باش يعدل عليه جاه من تالي بخونه يلي هو جساس وضربه بالرمح، مات كليب، ولعت النار، ولت قصة طويلة. جو لحارة ابن عباد قالوا له تعال حز القصة هذه ولا انزل مع فلان للحرب، حرب بدت ما عادش تكمل. قال لهم انا لا عندي فيها، بمعنى الليبي اللي لينا، لا عندي فيها ناقة ولا جمل، لكن باللغة العربية قال لا ناقتي فيها ولا جملي فيها. مثل عربي من الامثال العربية.